السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على أفضل الخلق وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم حبايبي هنا في قناتي، قناة مطبخ سلوى. يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى هنعمل وصفة حلوة جدا وسريعة كده ومنجزة معانا، وفي نفس الوقت موفرة جدا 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 في الوقت وفي التكاليف. تمام. بنعمل حاجة كده سندوتش تحفة، ولادنا بيروحوا يشتروه من بره غالي جدا جدا، مش فاهمة ليه. فاحنا بنعمل كل حاجه طبعا في البيت، احنا شاطرين وبنتعلم كلنا من بعضينا، وكلنا طبعا عارفين كل حاجه. فاحنا هنعمل ايه النهارده؟ احنا هنعمل سندوتشات الستريبس اللي بتتجاب من المطاعم التيك اواي اللي غاليه جدا دي، اللي هي بتكاليف عاليه جدا. وهحط لها صوص كده جبنه حلو كده لطيف، انا عملته برده معاكم في القناه. فيلا بقى بينا نشوف الوصفه بتاعتنا ونشوف المقادير بتاعتنا ايه، عشان نبتدي نعمل وصفتنا الجميله اللذيذه دي الموفره معانا في الوقت وفي الفلوس زي ما قلت لكم. بتمن سندوتش واحد هنعمل اكتر من سندوتش. يلا بقى نشوف الوصفه ايه. بصوا بقى يا حبايبي، انا معايا ايه؟ انا معايا مجموعه التوابل دي، او طبق التوابل الجميل ده هنستخدمه في تتبيله الايه الستريبس بتاعنا. ومعايا هنا دي نص كوبايه من الدقيق. تمام. بصوا بقى معانا المقادير بتاعتنا ايه. المقادير دي حلوه جدا ووصفه في منتهى الجمال وطريقه حلوه جدا للستريبس. انا معتمداها على طول. يعني بصوا ما بغيرهاش في مطبخي. معانا هنا معلقه كبيره من الملح، معلقه كبيره من الكركم، معلقه كبيره من الثوم البودره، بصل بودره، معلقه كبيره من الكاري، معلقه صغيره من الجنزبيل، معلقه كبيره من البابريكا، معلقه كبيره من الفلفل الاسود، معلقه كبيره من الايه الماجي البودر او الايه اللي هي المرقه الفوريه. تمام. ومعانا دي معلقه كبيره برضو من البيكنج باودر. بيكنج باودر في الوصفه دي حلو جدا، وبيخلي الوصفه بتاعتك هشه كده وجميله وبتبقى حلوه جدا، وبيبقى الكفر بتاعها جميل. بصوا هنقلب كده كل الحاجه كده مع بعضيها. ليه انا قلبت الحاجه دي مع بعضيها؟ عشان انا هقسمها لايه، لنصين. تمام. هنحط منها نص على التتبيله بتاعتنا، ونص دلوقتي هقول لكم هنعمل بيه ايه. اهو بصوا قلبنا كده تقليبه حلوه، دخلنا كل التوابل في قلب بعضيها كده اهي. هنعمل ايه بقى؟ هناخد هنا ده معانا نص كوبايه من الدقيق. تمام. هناخد عليها ادي معلقه، ادي التانية من التوابل اللي احنا ايه عملناها. ماشي. وهنركن بقى دي كده دلوقتي على جنب، الحبه دول كده نركنهم على جنب. وبصوا بقى هنضيف ايه بقى للخلطه الجميله دي. هنضيف لها كوبايه من الزبادي البلدي اهو. حلوه جدا الزبادي في الوصفه دي. هنشيل بس ايه من عليها كده الوش، انا شلت الوش بتاعها مش محتاجاه. هنزل بقى كده بالزبادي بتاعنا، نحط كده كوبايه الزبادي كلها اهي. الزبادي في الوصفه دي او في التتبيلات عموما بتاعه الفراخ بيبقى حلو جدا، بيدي ملمس حلو كده للحاجه وبيديها طراوه حلوه وبيخليها لونها فاتح كده وجميل. ومعانا بقى ايه، بصوا معانا دي كوبايه من الميه اهي، مج كده من الميه. مش هنزل بيه كله، هنزل بنصه كده، وهدي تقليبه كده للحاجه دي، تقليبه كده محترمه، ادوب كل الحاجه ايه في قلب بعضها. بصوا بقى انا دوبت كل التوابل مع بعضها ومع الزبادي. بصوا ده القوام اللي انا ايه محتاجاه اهو، كانه كده داخل على قوام ايه للكيكه، بس ايه ده اتقل سيكه من الكيكه. بصوا بقى معايا ايه، معايا الستريبس بتاعنا اهو. بصوا دي كده ستريبس بانيه، انا جايبه من عند الفرارجي مغسول كويس جدا بليمون، ونقعاه وسايباه يتصفى لحد ما انزل كل الميه بتاعته اهو. بصوا يا جماعه، اي وصفه فيها فراخ فيها بانيه لازم ننقعها كويس جدا ونصفيها حلو جدا قبل ما نشتغل فيها، عشان ما تديناش ريحه زفاره ولا نحس ان احنا ايه اكلتنا كده فيها ريحه كده مش مستحبه يعني. فنخلي بالنا من الحاجات البسيطه دي واحنا بنطبخ الاكل، عشان خاطر ايه نطلع احلى حاجه من ايدينا. طبعا احنا كلنا شاطرين، بس ايه يعني كل واحد فينا عنده حاجه بيقولها للتاني، كلنا بنكسب خبره من بعض. اكيد يعني كلنا ما طلعناش نعرف نطبخ، كلنا كنا اكيد ما نعرفش نعمل حاجه من الحاجات دي كلها، بس كل واحد بقى حسب ما ايه ما متعود يعمل الحاجه او حابب الحاجه. حب الحاجه اللي بتعمليها وتطلعي احلى حاجه منها. بصوا اهو هنسيبه بقى في التتبيله الحلوه بتاعتنا دي
مستعجله سيبيه نص ساعه، مش مستعجله سيبيه بقى ساعه ساعتين في التلاجة، وغطيه كده بستريتش راب وحطيه في التلاجة. طبعا اي حاجه فيها فراخ هتحطيها في التلاجة لازم تغطيها بستريتش راب، لا اما تغطيها بغطا يكون محكم الغلق كده كويس، عشان الفراخ بيبقى فيها بكتيريا، البكتيريا دي ممكن تنتشر في التلاجة كلها، وطبعا تقف على الأطعمة اللي محطوطة في التلاجة او على اي حاجة مكشوفة، وتعمل لنا طبعا ايه، تعمل لنا كوارث بقى في معدتنا وربنا يسترها يا رب علينا، وتعمل لنا تلوث. فنخلي بالنا من التكات الصغيرة دي برضو يا جماعة في الايه، في المطبخ بتاعنا وفي تلاجتنا، عشان خاطر ايه ما يحصلناش اي حاجة وربنا يحفظها. اهو هسيبه بقى زي ما قلت لكم نص ساعة او ساعة ساعتين زي ما انت بقى ايه انت ووقتك. وبعد كده بقى هنعمل الكفر بتاعه، هنوريكم دلوقتي الكفر هنعمل فيه ايه. بصوا بقى ده الكفر اللي انا هعمل بيه الستريبس بتاعي. انا معايا هنا ايه، انا معايا هنا نص كوبايه من الدقيق، ومعايا كمان اهي نص التوابل اللي احنا حطيناها تبلنا بيها اهي، عشان انا شلت نصها وقلت لكم هنستخدم نصها دلوقتي. ادي نصها دوت اهو استخدمناه في الايه، في الكفر ده. بصوا طريقه حلوه جدا وتحفه، وهتاكلي احلى ستريبس منها. تابعوا بس معايا كده الخطوات للاخر، وهنشوف برضه احنا هنعمل ايه دلوقتي مع بعض. هنسيبها بقى دلوقتي كده وهنحد بس ما الستريبس بتاعنا يتبل للاخر، يعني نص ساعه كده، وهبدا بقى اشتغل معاكم في كل ايه، في كل الخطوات بتاعه الستريبس بتاعنا، وهوريكم لما نيجي نقليه هنقليه ازاي، وهنعمل احلى سندوتشات دلوقتي منه. بصوا بقى يا حبايبي، دلوقتي عدى عليها بالظبط نص ساعه كده، حطيتها في التلاجة اهي، شربت حلو جدا من التتبيله بتاعتها. بصوا جميله قوي قوي. هعمل ايه بقى، هشيل كده بس المعلقه دي كده بره الطبق، مش عايزاها خالص. ومعايا بقى ده نص كوبايه دقيق اهي، بصوا دي نص كوبايه دقيق اللي انا كنت سايباها، وحطيت عليها ايه نص التوابل اللي تبلنا بيها الستريبس بتاعنا. هعمل ايه بقى كده، معايا بقى اهو نص كوبايه الدقيق ديت اهي، هطلع بقى واحده كده من الستريبس بتاعنا. بصوا اهي هنزل بيها في الدقيق، بصوا ما اضغطش عليها. بصوا هعملها ايه كده اهو بسرعه كده اهو. عايزه تخلي الكفر بتاعها مليان كده وحلو كده وكله كفر، انزلي تاني بيها في الخليط ده اهو. اوسع بس كده، هاخدها كده تاني اهي، بس هي كده هتبقى حلوه جدا. هنزل كده تاني اهو في الخليط بتاعنا، بصوا حلو جدا، وهيبقى الكفر معاكي مقرمش كده ومليان ومقلبص كده وجميل. بصوا انا ايه هعملها كده وانفض، يعني انا هعمل كده في الدقيق وانفض اهي. بصوا حلوه جدا الطريقه دي، وفي منتهى الجمال والبساطه. بصوا يعني انتوا بصوا شايفين اصلا القرمشه بتاعت او اللي هي الايه، الحاجات اللي هي زي هتطلع دلوقتي معانا مقرمشه دي، التعريجات اللي فيها دي. بصوا اهي، بصوا التعريجات حلوه جدا. هعملها بقى كده انا واخلص كل الكميه اللي معايا، وهقليها على نار هاديه، وزيت يكون غزير في قلب حله كده صغيره، اصغر حله عندك. حطي شويه زيت كده يكونوا حلوين ويكونوا سخن، اقدحي الزيت وانزلي فيها، انزلي فيه بالستريبس بتاعنا تمام. وبعد كده هدي النار عليه شويه كده حلوين، وطلعيه بقى على ايه، على مصفى، يعني اقلبيه على الناحيه التانية كمان ياخد تحميره من الوش التاني، وبعد كده طلعيه على مصفى او على اي ايه، على اي شبكه، يعني عشان خاطر ما يبقاش معانا ايه طري، ويفضل محتفظ بالقرمشه بتاعته. هعمله بقى دلوقتي عشان ما اطولش بس الفيديو عليكم، عشان بعد كده هنحطه بقى في السندوتشات مع بعض، الفيديو ما يطولش، واوريه لكم بقى في الاخر بعد ما يطلع من التحمير. ودلوقتي بقى يا جماعه بصوا انا خلصت كل قليه الستريبس بتاعنا. بصوا عامل ازاي، بصوا حلو جدا مقرمش جدا اهو. بصوا سامعين صوته، سامعين صوت القرمشه بتاعته. بصوا شكله حلو جدا مش شارب زيت. بصوا اهو، بصوا معانا بقى خيار اهو، ومعانا كابوتشا، ومعانا ده صوص الجبنه اللي انا عملته معاكم في القناه حلو جدا. هنحطه دلوقتي بقى على السندوتشات، هنشوف بقى هنعمل ايه مع بعضينا، ونشوف يلا نركب بقى السندوتش على قلب بعضينا. بصوا بقى صوص الجبنه كريمي وجميل جدا، بصوا عامل ازاي.
ده كده كان بقاله بالظبط يومين في التلاجة اهو. بصوا طبعا الكميه اللي انا عملتها، طلعت البطرمان ده وطلعت بطرمان تاني، نركنه كده على جنب. بصوا بقى يا حبايبي اهو، حطينا بقى ايه كابوتشا، حطينا خيار، حابين تحطوا خيار حطوا، حابين ما تحطوش ما تحطوش اهو. بصوا سندوتش في منتهى الجمال. بصوا هنحط كده معانا اهو الستريبس، وطبق تاني كده من الستريبس اهي. هننزل بقى بصوص الجبنه بتاعنا كده اهو. اهو بصوا بقى السندوتش عامل ازاي. بصوا هخلص بقى كل الكميه وهقولكم في الاخر. بصوا بقى يا حبايبي الجمال بتاع السندوتشات، بصوا تحفه بجد، طعم وشكل، وبصوا مش قادره اقول لكم على الجمال بتاعها. والصوص بتاع الجبنه ده تحفه، انا كنت عاملاه بالجبنه الرومي، حلو جدا جدا جدا. جربوا الطريقه هتلاقوها على القناه ان شاء الله. انا نزلت الفيديو بتاع الصوص دوت، بتاع صوص الجبنه، نزلته تقريبا من يومين. بصوا معايا برضو الكميه اهي كلها، دول كده عملتهم من غير كابوتشا، اللي هو حطيت ستريبس وحطيت صوص الجبنه بس كده عليهم من غير اي حاجه. وده بطاطس اهو، طبق بطاطس محترم كده عليه صوص جبنه. الجبنه صوص الجبنه مع البطاطس حلو جدا جدا، بيبقى جميل جدا، وبيتقدم بره في المطاعم غالي جدا. وبصوا السندوتش من دوت بره يعني بتمن اللي انا عملتهم دول كلهم، دول بالظبط طلعوا 9 سندوتشات. اللهم صل على النبي اللهم بارك. عملتهم بنص كيلو بانيه، نص كيلو بانيه و20 جنيه فينو اهو. بصوا يعني 120 جنيه بتمن سندوتش من بره، وحاجه انت عاملاها في البيت وضمناها، وطعمها تحفه تحفه، تنافس بتوع المحلات بره وتنافس سندوتشات المحلات. قولوا لي بقى لو عجبكم الفيديو، طبعا متنسوش تعملوا لايك للفيديو عشان اللايك بيرفع الفيديو يا جماعه، وكومنت حلو كده من قلبكم اهو. ما تنسونيش بدعوه حلوه من قلبكم، وكمان اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس واختاروا الكل عشان يوصل لكم مني كل جديد. واسيبكم في رعايه الله واقول لكم مع السلامه، وما تنسونيش بدعوه حلوه من قلبكم.